طيب اهلا بكم في الجزء الثالث من الورك شوب للسكيلز اوف رايتنج اوف لوكال ابدومينال اكزامينيشن، واللي كان موضوعها النهارده الانسبكشن اند اوسكالتيشن. احنا توقفنا عند الكومنت اللي كاتب على الاوسكالتيشن. الدكتوره ايه كان بنتوقف ايه الحاجات الايتمز اللي انا المفروض كستودنت او كطالب كاندر جراديويت لما تحت الهيدنج الاوسكالتيشن هكتب كومنت على الانستال ساوند اتس ا ماست، الارتيريال بروي، ايه تاني اللي المفروض انا ما انساهوش واكتبه وانا بكتب الشيت؟ حضرتك اكوردنج للكيس، يعني زي ما حضرتك قلت لو في دايليتد ابدومينال فين يبقى انا لازم اعلق على الفينس هام. لو عيان مثلا اتش سي سي وباين فيه ومدي هيستوري قبل كده او باين فيه ان هو مالجنانت ليفر، يبقى انا لازم اعلق على الهيباتيك بروي مثلا سواء بالايجاب او بالسلب. فهم الاثنين الاولانيين دول هم اللي في كل عيان لازم اعلق عليهم، بعد كده هتبقى اكوردنج للكيس بقى. تمام. دكتوره نورهان سامعاني؟ ايوه يا دكتور. يبقى احنا متفقين يا جماعه انه الاساسي لازم تدي كومنت عن السانال ساوند ريت وفريكونسي، يعني موجوده ولا، والريت بتاعها كام، والارتيريال بروي لانه ممكن يبقى سايلنت سكليروتيك ليجن واكسسبل للاكزامينيشن سهله جدا. وكيس باي كيس لو انت بتتكلم مع مريض ليفر او في سسبشن للاتش سي سي يبقى لازم تقول لي ان في هيباتيك بروي ولا ما فيش. لو مريض بورتال هايبرتنشن هتقول لي في فينس هام ولا ما فيش. لو مريض شاك انه في بيري هيباتايتس فتكلمني في فريكشن راب ولا ما فيش. فريكشن راب ده ممكن ما تسمعوش اصلا في حياتك كلها عشان تعمل حساب، بس انت ايه في قصه الشيت اللونج شيت او الشورت كيس شيت انت بتتكلم على مريض، فانت محتاج ايه يعني تفصل الاكزامينيشن عليه. تقول مثلا المريض ده فيه، لو المريض ده ماشي كلينيكال معاك انه في مثلا جاستريك اوت اوبستراكشن، فهتقول لي في سكاشن سبلاش انت قادر تعمله اليستنج بالاسكالتيشن ولا ايه ولا ما فيش. تمام؟ طيب احنا قبل ما نبروسيد على الكويز، اللي عنده اي سؤال يا جماعه او اي استفسار يا ريت يبعتوا على الشات لو سمحتوا. اللي عنده اي كومنت او عنده اي استفسار يا ريت، او اي سؤال يا ريت يساله على الشات. تمام؟ احنا مجهزين كويز خفيف كده، يعني حوالي 3 سلايدز، نحاول نشرك بقى حد غير الدكتوره نورهان عشان ما تزهقش مننا. نختار. بسم الله الرحمن الرحيم. انا مش لاقي ولا ميل يا جماعه، كل اللي موجود في ميلز. طيب الدكتوره هاجر سامعاني؟ دكتوره هاجر؟ ايوه يا دكتور مع حضرتك. ازيك يا دكتوره هاجر؟ دكتوره هاجر يعني دي ايوه يا دكتور مع حضرتك. سلايدز بالاكزامينيشن كده بالانسبكشن، هنجتهد مع بعض ونقول ايه اللي موجود. دكتوره هاجر ممكن توصفي لي الصوره اللي انا بعلم عليها بالبوينتر دي واضحه عندك؟ لا مش واضح. الصوره دي اللي انا بعلم عليها دي لوكالايزد. ده مريض نايم على ظهره، ايوه لوكالايزد تمام. ابدومينال سويلنج. قولي تاني عشان ما سمعناش، علي صوتك. لوكالايزد ابدومينال سويلنج. مكانه فين يا دكتوره؟ تقريبا فوق الامبلايكس. ايوه اسمها ايه بقى اللي فوق الامبلايكس دي؟ اسمها ايه؟ ان ذا ميد لاين. ماشي، اسمها ايه المنطقه؟ سوبرابيوبيك. الامبلايكس هي يا دكتور انا معلم عليها دي. المنطقه دي اسمها ايه؟ انت فاكره لما كنا بنقسم الابدومين 9 ريجونز؟ ايوه كان في لاين بيعدي من هنا اهو بالظبط، ولاين بيعدي تحت من هنا كده عند الكريست. تمام؟ المنطقه دي اسمها الابيجاستريم، يبقى ده لوكالايزد سويلنج. مظبوط، برافو عليكي. في الابيجاستريم، وده مريض كان الحقيقه كان ليفت لوب اتش سي سي، يعني الماس اللي شايفينها بالجنج ديت اتش سي سي. شكرا يا دكتوره هاجر. لو حبينا برضو نشرك حد معانا، الدكتوره رويده. دكتوره رويده سامعاني؟ ايوه يا دكتور سامع حضرتك. دكتوره رويده ممكن تديني كومنت على الصوره اللي انت شايفاها دي؟ انا شايفه فيه كأن اكموسيس
أو bleeding under skin برافو عليك. مكانه فين؟ في الفلانك. في الفلانكس. برافو عليك. دكتور اسلام، طيب يا باشا. الساين دي اسمها ايه؟ جري تيرنر. دي بتحصل في حالات ايه؟ دي يا باشا اللي هو اكيوت هيموراجيك بانكرياتايتس، او اللي هو ريترو بروتونيال هيموريج يعني. شكرا، هو ده اللي انا عايز اسمعه منك يا دكتوره رويده معايا. ده اسمها أيوة. جراي تيرنر ساين، دي اللي هي الكيموزيس فعلا موجود في الفلانكس بتاعت الابدومين، وده سببه ريترو بروتونيال هيموريج، والموست كومن اكزامبل ليه اللي هو الاكيوت هيموراجيك بانكرياتايتس. اشكرك شكرا جزيلا. طيب لو حبينا برضو حد من الزملاء يشارك معانا، هناخد معانا الدكتورة نورهان فايز. دكتورة نورهان سامعاني؟ ايوه يا دكتور. دكتورة نورهان، لو حابة ندي كومنت على الصورة الأخيرة اللي معانا دي. هو انا مش قادره احدد اصلا المكان فين. ده رايت هايبوكوندريا، دي فيميل، دي فيميل تمام، وده ده البريست تيشو، ودي الكوستال مارجن. تمام. ايه اللي انت شايفاه الاول ده؟ هي حاجه زي ماس او ماشي، تمشي ماس. ايه تاني؟ والكالر بتاعها القلم بتاعها ماله؟ ممكن هي ريد بينك شويه، بالظبط او بالظبط، في بينك. شيء، في بينك فعلا، في element اوف بينك كلر. برافو عليك. طيب انا اقول لك ده سكور، بس سكور شكله وحش. نعم، كنت هقول ان في سكار مكمل لتحت. هو ده سكور فعلا. الست دي عامله عمليه المراره اسمها كوخر انسيشن، بتتعمل في الرايت هايبوكوندريم. ده الاناتوميكال بوزيشن، ده الاناتوميكال بوزيشن اوف الجول بلادر. فالست دي عامله المراره، وده السكار. بعد السكار حصل فيه كومبليكيشن، ده هيلينج بالسكندري انتنشن، وحصل فيه كومبليكيشن بحاجه اسمها كيلويد، خدتوها في الباثولوجي. ايوه تمام. تمام. يبقى تمام. ده ugly scar in the right hypochondrium mostly due to cholecystectomy complicated with كيلويد. keloid. تمام. شكرا يا دكتوره نورهان او نوران. تمام. شكرا. دكتور اسلام، دي كانت اخر سلايد انت حطيتها وكاتب لنا ثانك يو، فاحنا بنقول لك احنا ثانك يو، ونحب نسمع منك لو تحب تضيف حاجه للزملاء قبل ما نختم. لا يا باشا، هو اهم حاجه بس ان احنا نعمل اكسبوجر صح، والحركات اللي هو نقف على طرف السرير والجنب، ونعمل كونفirmation لحاجات بالبالبيشن، وما ننساش الباك في الانسبكشن. وزي ما حضرتك قلت في الاوسكالتيشن ان خلاص بقى نشيل ايتم السكراتش ده طالما ما فيش يعني مش شاكك في البالبيشن في حاجه، والسكشن سبلاش برضو ممكن نشيلها برضو، ما نعملش عليها كومنت. ده حاجه هيستوريكال، انا شخصيا ما عملتوش وما شفتوش، نعرفه عشان الامتحان بامانه. ولكن هو هرجع ليه زي ما الدكتوره ايه قالت، ان انت هتعمل يعني التستات دي هتفيدها على حسب الكلينيكال سيناريو بتاع الحاله. انا بعيد واذكر يا جماعه، اللي عنده سؤال لو سمحت يسال على الشات، يا ريت بعد اذنكم اللي عنده سؤال. الدكتوره ايه معانا؟ دكتوره ايه؟ طيب انا يعني تو سمرايز، لما نيجي نكتب الشيت لازم اكتب كل الايتمز اللي احنا ذكرناها في الايه، في اول سلايد اللي هي مكتوبه في الجدول. الايتمز دي قسمها في دماغك زي ما انت عايز. التقسيم ده ما هوش هولي بوك، ده مش قران، لا غير فيه زي ما انت عايز. بس احنا التقسيمه دي معموله للتسهيل. ليه؟ لانه مشكلتنا ان احنا بننسى مع الاسترس بتاع الامتحان، بتنسى الايتمز. حتى وانت في بتعمل الكلينيكال اكزامينشن نوت فور اكزام، يعني في البراكتس ساعات تنسى ايتمز مهمه جدا. فانت حطهم في دماغك وتقسمها زي ما انت عايز، زي ما الاسلام عملهم جنرال وسايد وميد لاين وباك، زي ما احنا مقسمينهم اوفر فيو وميد لاين وباك. والاوفر فيو ده يشمل السايتس ويشمل الاوفر فيو، تقسمهم زي ما انت عايز. المهم ان انت في الكلينيكال اكزام
هتقول تنفي او تثبت، يعني لازم كل ايتم يتغطى. نو نو نو. الكلام ده في الاثنين، في امتحان الشيت الكامل وفي امتحان الاوسكي. في الاوسكي انا بديك ورقه زي اللي انا عرضتها لك من شويه واقول لك يا دكتور السؤال بتاعك الاوسكي انسبكت ذا ابدومين. الايتمز اللي كانت الدكتوره نورهان قريتها لنا، اللي هو بتخش تقدم نفسك وتعرف المريض وتعمل معاه كوميونيكيشن كويس وتاخد منه كونسنت وبعدين تعرفه المانوفر وتعمل اكسبوجر وتبدا وانت بتشتغل قول انا بعمل كذا. اوبزرف ده اللي هو الاوسكي، انا شايفك وانت بتشتغل. احنا اللي التسجيل ساعات بنتناقش معاك، لكن انت تقول لي I'm examining midline structure. This is subcostal angle. It's obtuse. I'm examining the gastric pulsation وشوفك وانت بتحط ايدك. I'm examining for the bifurcation of recti. I'm examining the umbilicus. It's normal size شيء وهكذا. تمام؟ وبتشتغل، لانه فكره الاوسكي ان انا بشوفك وانت بتشتغل. يهمني انك تعمل التست الصح. والفايندنج تقدر تطلعها مع مرور الوقت والتريننج. يعني ساعات لو انت عملت التست صح وما طلعتش الفايندنج ما بقاش زعلان منك زي ما ايه ما انت ما تعرفش تعمل التست من الاساس. دكتوره ايه هل رجعتي معانا؟ دكتوره نورهان معانا؟ ايوه يا دكتور مع حضرتك. طيب دكتوره نورهان، مع نهايه الورك شوب اللي احنا اتكلمنا عليها دي، تحب تسالي عن حاجه فيها حاجه مش واضحه او تدي كومنت؟ لا يا دكتور خالص، الحمد لله، يعني كل الامور كانت واضحه وبسيطه. اتمنى ان احنا نكون يعني اضفنا حاجه ولو بسيطه، لانه التكرار بيعلم الشطار زي ما انتم عارفين. لو حد من الزملاء حب يسال حاجه يا ريت يتفضل يعمل ميوت لنفسه ويتكلم، او لو مكسوف يبعت على الشات. احنا ما فيش في العلم مكسوف ولا حاجه. هندي كده 10 15 ثانيه للي يحب يسال او في جزء من اللي احنا قلناه مش واضح. يا ريت لو في حد يسال. ان شاء الله يوم السبت باذن الله ان شاء الله يكون معانا محاضره نظري. زميلنا الدكتور محمد حسين غالبا هيشرح الاتش سي سي في نفس الميعاد. وان شاء الله يوم الاثنين يا انا يا دكتور حسن، دكتور حسن ظروفه تسمح هنستاذنه يشرح لنا ابروتش فور كيس اوف فيفر، او انا ان شاء الله هبدا في شرح الابدومينال بين ديفرنشال دايجنوز. احنا هنختم ان شاء الله. هل حد يحب يضيف اي حاجه؟ دكتور اسلام؟ لا شكرا يا باشا، شكرا. دكتور نورهان؟ شكرا يا دكتور. احنا اصلا الراوند اللي ما خدش يعني الخاصات، والحمد لله الموضوع ده مفيد جدا لينا يعني. واتمنى ان احنا نكون بنضيف حاجه. كل الفيديوهات يا جماعه موجوده على اليوتيوب على قناه الاسم الرسميه اسمها قناه الكبد المقروحه. ان شاء الله الفيديوهات دي ارفعها لو ربنا ييسر ليلاد، لو قدرت لو لقيت فقت، مفيش هيبقى بكره. واحب اقول انه في فيديوهات موجوده اوريدي على الستبس بتاعه الانسبكشن. يعني انا اوريدي اصلا شرحنا الانسبكشن، موجود في جايز محاضره او اثنين نظري وشرح، انا شارح على مريض. الكلام ده هتشوفوه، لو عجبكم عرفونا برضه عشان نقدر نطور منه. لو في ديفكت ولا حاجه هتلاقوا في 2 فيديوهات هبعت لكم اللينكات مع لينكات المحاضرات. الليله دي ليله وتريه في رمضان، ما تنسوناش من الدعاء. ربنا يتقبل مننا ومنكم جميعا ويزيح يا رب عننا وعن البشريه كلها الامه بتاعت الكورونا. تصبحوا على خير ونشوفكم ان شاء الله قريبا باذن الله. الف سلامه في رعايه الله.